السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. بإذن الله النهاردة هنحل الأسئلة الخاصة بدرس مصر والصراع العربي الإسرائيلي. عامل فيه ايه يا وحش؟ ذاكرته كويس؟ الناس دخلت واتفرجت على الفيديو وبتشكرني جدا على الدرس. الحمد لله الحمد لله، هو ده بفضل ربنا لا أكتر ولا أقل، عشان بس نبقى متفقين. وإن شاء الله بإذن الله هنحل النهاردة الأسئلة، فأنت تبقى حفظت الدرس وحلينا الأسئلة، أنت مش محتاج أي حاجة كده خلاص إن شاء الله بإذن الله. تعالى بقى بس صلي على النبي ونقول بسم الله. هنتكلم على مصر والصراع العربي الإسرائيلي. طيب تعالى نشوف. أول سؤال بيقول لي: أعلن الرئيس محمد أنور السادات عن مبادرة السلام. خلي بالك، محمد أنور السادات أعلن عن مبادرة السلام كانت 77. بعد كده عمل مؤتمر كامب ديفيد 78. بعد كده عمل معاهدة السلام 79 بالترتيب كده. يبقى أعلن الرئيس محمد أنور السادات عن مبادرة السلام عام 1977 اللي هي دي. كده احنا خدنا دي. السؤال اللي بعده: دعا الرئيس الأمريكي جيمي كارتر في 5 سبتمبر 78 إلى اجتماع فين؟ أهي في كامب ديفيد، يبقى في كامب ديفيد. السؤال اللي بعده: كانت معاهدة السلام بين مصر وإسرائيل بمشاركة ورعاية، بالله عليك أنا قلت لك أي رعاية ولايات متحدة ما عدا مؤتمر مدريد، ولايات متحدة والاتحاد السوفيتي، يبقى برعاية الولايات المتحدة. طبعا هنا كاتبها لي أمريكية، مفيش مشكلة، أمريكية أو الولايات المتحدة. استعادت مصر طابة، قلت لك هنحفظ التاريخ ده. طابة رجعت لمصر 89، معاهدة السلام 79، يبقى طابة رجعت لمصر في مارس، اهي مارس 1989. شاركت مصر بفاعلية في مؤتمر السلام، قلت لك مصر شاركت وأيدت. شاركت القريب اللي هو مؤتمر مدريد، لكن أيدت البعيد اللي هو أوسلو، يبقى في مؤتمر مدريد. السؤال اللي بعده: استعادت مصر كل أراضيها من الاحتلال الإسرائيلي عام 1989 بعد عودة، قلت لك 89 رجعت طابة، يبقى بعد عودة طابة. السؤال اللي بعده: بما تفسر للرئيس السادات زار إسرائيل. احنا بنراجع، احنا بنحل وبنراجع عشان خاطر تثبت في دماغك، لأن الحل هو اللي بيثبت المعلومة. بما تفسر ليه زار إسرائيل؟ أنا قلت لك راح عشان ينادي ويدعو، يبقى لينادي بالسلام العادل ويدعو العالم كله للسلام الدائم. بما تفسر لتعقد مؤتمر السلام في مدريد. اتعمل ليه؟ قلت لك عنوان الدرس، ما دام سمعت مدريد ليه اتعمل عنوان الدرس، يبقى لحل الصراع العربي الإسرائيلي على أساس الأرض مقابل السلام. طيب وقلت لك برضو حاجه كده، قلت لك هو مؤتمر مدريد طلع حاجات ايجابيه، يعني هو ما طلعش اتفاقيه بس هو مهد لاتفاقيه اوسلو، خلي بالك من ده. بما تفسر احاله قضيه طابه الى محكمه العدل الدوليه. ليه احيلت قضيه طابه لمحكمه العدل الدوليه؟ اقول له بسبب الخلاف. قلت لك هي اسرائيل ومصر اختلفت على كل العلامات ولا بعض العلامات؟ بعض العلامات، يبقى بسبب الخلاف على تعيين بعض علامات الحدود. السؤال اللي بعده: ما النتائج المترتبة على توقيع معاهدة السلام؟ قلت لك صمها وكنت بهزر في الفيديو. عملت ايه؟ عملت معاهدة سلام ومرفع العلم المصري، يبقى عملت معاهدة سلام رفعت العلم المصري، يبقى ايه النتيجة المترتبة على توقيع معاهدة السلام؟ رفع العلم المصري على شبه جزيرة سيناء ما عدا طابة، يبقى رفع العلم المصري على شبه جزيرة سيناء ما عدا طابة. السؤال اللي بعده: ما النتائج المترتبة على قرار التحكيم في مارس 1989؟ ايه قرار التحكيم؟ قال ايه لما حولنا القضية لطابة؟ قال لك عودة طابة للسيادة المصرية، يبقى عودة طابة للسيادة المصرية. طب لما رجعت كانت في ظل حكم مين؟ محمد حسني مبارك، يبقى في ظل حكم محمد حسني مبارك. السؤال اللي بعده: ما النتائج المترتبة على
قرار التحكيم الدولي الصادر في سبتمبر 88. عادي على فكره مفيش مشكله، هو قرار التحكيم الدولي هو برضه النتيجه المترتبه ليه؟ عوده طبع للسياده المصريه. السؤال بيتكرر تاني. طيب ما النتائج المترتبه على عقد مؤتمر كامب ديفيد؟ عشان خاطري قلتها لك، قعدوا في كامب ديفيد محمد انور السادات وبيجن، قعدوا في كامب ديفيد وكارتر قال لهم لازم يا جماعه نعمل معاهده سلام، فالاثنين سلموا على بعض، يبقى اتفقوا، يبقى توصلوا لاتفاق للسلام، توصلوا لاتفاق للسلام. يبقى ايه النتيجه المترتبه على عقد مؤتمر كامب ديفيد؟ ادى الى التوصل لاتفاق للسلام بين مصر وإسرائيل. السؤال اللي بعده، ماذا يحدث إذا فشل مؤتمر كامب ديفيد؟ ده أنا لسه قايلها، عملوا مؤتمر كامب ديفيد توصلوا لاتفاق للسلام، لو فشل يبقى لم تتوصل مصر وإسرائيل لاتفاق للسلام. السؤال اللي بعده، ماذا يحدث إذا لم يتم توقيع معاهدة السلام؟ هي معاهدة السلام بتقول إيه يا جماعة؟ بتقول إيه؟ 2 إقامة، 2 احترام، إنهاء، انسحاب. انفي بقى أي حاجة. لم تقام علاقات ودية، لم تنسحب إسرائيل من شبه جزيرة سيناء، لم يرفع العلم المصري على شبه جزيرة سيناء. قول اللي تقوله، يبقى أقول له لم يرفع العلم المصري على شبه جزيرة سيناء. أدي واحدة. 2 لم تقام أي علاقات ودية بين البلدين. حاجة تانية، لم تنسحب إسرائيل من شبه جزيرة سيناء. بس كده. السؤال اللي بعده، لا مفيش سؤال بعده، احنا كده خلاص خلصنا الأسئلة بتاعت الدرس. ان شاء الله باذن الله انتظرني بقى في فيديو جديد هنحل الاسئله الخاصه بثوره 25 يناير و30 يونيو. وما تنساش يا نجم اللايك بتاعك، الكومنت، تشير الفيديو للناس عشان في ناس ما تعرفناش، في ناس ممكن تشوف الفيديو فتدعي لي وتدعي لك، انت تستفاد وانا استفاد وهو يستفاد. اشوفكم ان شاء الله باذن الله في الدرس الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.